شتي واحد الحياة هنايا الاخوان، راه ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا الاخوان، غير ما تشوفوش هذه الاخوان، غير ديروا عليها skip. هذه هي الارض وما بالك الجنه. وهذيك الساعة غنكملوا طريقنا. واش la famille، السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم كنتواجدوا في واحد المكان اللي غني عن التعريف، غادي نصور لكم شي حوايج على الهربه. معايا خويا مصطفى. مرحبا بكم اخويا، التحية. المهم الفيديو غيكون فيه، المهم غيكون واحد ال vlog، mini vlog، غيكون قصير 3 دقائق 4 دقائق، نشوفوا شي اماكن. اليوم الاخوان كنتواجدوا في مونسيرات، هي واحد الجبل هنايا في كاتالونيا اللي معروف بزاف، كيجيو ليه السياح من انحاء العالم. هذه هي الارض وما بالك الجنه، ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا المنظر الاخوان راه en face لواحد المدينة سميتها كوبيوت. كنصح اي واحد جا لهنايا يلبس معاه جاكيطه. انا الاخوان لبست والو، راه قتلني البرد وهادشي اللي كاين. وهاد المنطقة الاخوان راه كتعتبر اللي كيستقبلوا السياح بزاف، خاصة في الشتوى راه كيجيو لها الناس بزاف من انحاء العالم، الانجليز، الالمان، راه كلشي كيجيو لهنايا. والاخوان راه عندهم حتى المترو، تجي راه من برشلونة تقدر تجي لمونسيرات. وكما كتشوفوا علاش داروا لي هذا الاسم مونسيرات الاخوان، حيت بالكاتالان يعني المنشر، يعني عندها montañas de Montserrat، يعني الجبال المنشار. يعني الا كما كتشوفوا الاخوان راه عندهم كما المنشار، سبحان الله العظيم. شتي واحد الحياة هنايا الاخوان، راه ما شاء الله تبارك الرحمن، مع الخيال العلمي وحق الله العلي العظيم. كي جا كازا زوينة، بلاصة زوينة. بزاف والله العظيم. الطبيعة ما شاء الله، الجبال والطبيعة اللهم بارك. كيجيو السياح من هولندا، من المان، من انجلترا، من فرنسا، والمغاربة عاود كاملين كيجيو. دابا الاخوان شوفوا الاثمنه ديال القهوة هنايا، باش الا جيتو باش تعولوا على الاثمنه الاخوان. كما كتشوفوا راه كيبيعوا كلشي هنايا، الا بغيت دير شي regalo ولا شي لعيبة هيدا، فهمت. شوفوا الاخوان، غير ما تشوفوش هذه الاخوان، غير ديروا عليها skip. 15 30. شوف هادو راهم مصورين فيهم، يعني الديكور هنايا اللي كاين في المونسيرات، كلشي الكيسان كدا، فهمتي، راهم الديكور ديال المونسيرات كلشي. هادو الاخوان regalo الوليد، هذا ديال الفران، فهمت، guantes ديال الفران. وكاين الطاسات الاخوان، هاد الطاسات الاخوان راه فيهم، المهم كاع اللي كتشوفوه هنايا الاخوان راه فيه الديكور ديال هاد البلاصة هادي. كيجيبوا الديكور كيصوروا باش الا خديتي هاد خديتي من هنايا راه كتاخذ يعني الديكور ديال هاد المنطقة هادي. كلشي الاخوان، كلشي البساطة، يعني ايتها حاجة راه كتلقى فيها الديكور ديال هاد المنطقة هادي. تقدر تقدم من هنا الاخوان. هاد الصداديرات راه واعرين الصراحة، التوب ديالهم راه نقي. capuchas برا، وين هاد الشابو هذا؟ راه الكافيتيريا راه عامرة بزاف، راه خاصك تشد الصفت. والكل الاخوان راه فين واصله ولا راه الخيال العلمي. Hola buenas. غنشدو الكولا ديالنا هنايا الاخوان، غناخذوا القهوة ديالنا وهذيك الساعة غنكملوا طريقنا.